طبعا معظمكم كلكم شفتوا الورقة دي. يعني بقلب على الفيسبوك كده بالصدفة النهاردة، لقيت الورقة دي. هو في كده فعلا؟ ولا دي بس كده مجرد ورقة بس كده وعشان خاطر؟ أنا مش عارف عشان خاطر ايه، بس هو ده فعلا ده حقيقي؟ الورقة دي فعلا حقيقية؟ ده انا مش عارف بصراحة ازاي كده، يعني ازاي ازاي كده؟ ده كده عشان خاطر ده ايه؟ غير وش يعني؟ يعني هو شايل الوش خالص وحط وش مكانه؟ ده لو عمل كده يعني مش هيبقى كده. ايه ده؟ ايه السعر ده؟ السعر ده كام؟ السعر ده حقيقي؟ مش مستحيل. في حاجة غلط بجد والله. لا، في فعلا في حاجة غلط. ده انا بروح للحلاق يعني بدفع 30 جنيه 40 جنيه. ده يعني 30 40 جنيه، او لو هكرمه قوي يعني وهيظبط لي الدنيا وماسك والليله دي كلها يعني 50 جنيه 60 جنيه. بكبرها أوي لو واحد عريس بقى، عريس وداخل على جواز، 100 جنيه. 100 جنيه مش قصة يعني، مش الرقم الفلكي اللي احنا شايفينه ده خالص. ده ايه الرقم ده؟ وايه الضوافر اللي ماسكة الريسيت دي؟ يعني ايه الضوافر دي؟ ايه ده؟ حوافر جاموسة دي ولا ايه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اصحاب العقول في راحة. ناس مش مش لاقية لاقيه. تاكل وانتوا بتدفعوا كده. بصوا ارقام فلكية في ميك اب وشد ومش عارف ايه وكيرلي والشعر مش عارف واللون العينين والشفايف تحديد شفايف. ايه يا عم ده؟ انتوا بتعملوا ايه؟ هي فلوس حرام ولا ايه؟